اللي هو الفيدرالية الوطنية لبائعي السمك بالجملة بالأسواق الوطنية. وهذه الإخوان كلهم. ما سمعناش، عاود. السلام عليكم ورحمة الله. تحية معاونة جميع الإخوان الكرام. كما تعرفوا الإخوان، راه تم إنشاء واحد المولود جديد اللي هو الفيدرالية الوطنية لبائعي السمك بالجملة بالأسواق المغربية. يعني هاد الفيدرالية تكونت أكثرية من الجمعيات كلها تقريبا، هاد الجمعيات اللي انضموا اللي أسست هاد الفيدرالية كتنضوي الكونفدرالية الوطنية، وادعى هي الأولى اللي الأسس الأولى للكونفدرالية قبل ما تكون الكونفدرالية كانت فيدرالية، وهي اللي أسست الكونفدرالية. ما كانش عندنا. لا كان. الآن حنا الحمد لله حنا كاينين في توافق، ولكن الفيدرالية بغينا نخليوها مستقلة على الكونفدرالية. نظرنا المصالح ديالنا صراحة متباعدة مع المصالح ديال الإخوان في المسار. حنا كما تنقولوا هنوكا درامي شعبية، مسائل تتهم المراسي ما غنفهموش فيها، غنفهمو فيها أكثر. المسائل اللي تتهم السوق راه ما غيفهموش فيها، ما غنفهمو فيها حنا أكثر. سي حسن الشافعي هو الرئيس ديال الفيدرالية. حنا راه تنعلنوا الانسحاب ديالنا من المكتب ديال الكونفدرالية، كاع الجمعيات اللي مدورة ديال الفيدرالية تعلن انسحابها من الكونفدرالية. هذا ما تيعنيش أننا ما غنتعاونوش، ولكن باش نستقلوا الذات ديالنا تكون عندنا حنا كلمة، لأن حنا اللي تنعيشوا المشاكل. حنا راه غنبقاو في الانسحاب، تنعرفوا سعد ولا تنعرفوا سعد رحيم بزاف، تنعرفوا الإخوان كلهم، تنعرفوا الاستقلال ديالهم. وحنا كما تنقولوا راه من الأسس الأولى ديال الكونفدرالية، من الأولين اللي كنا تنقولوا سعد لطيف نهار تحيد حنا غنحيدوا. الآن الظروف بدات تختلف. المغرب ماشي هو المغرب اللي كان 5 سنين هذه ولا غير عامين ولا 3 سنين، الأمور راه بدات تختلف. حنا مقبلين على كوب، مقبلين على بزاف ديال التطورات. هذا الإخوان ديال الجمعيات اللي في الأسواق لقاو أنهم يحسوا المؤسسة ديالهم عندهم الحق. كما قلنا راه غنستقلوا الكونفدرالية، وحنا راه غنبقاو كافيين. راه اللي ضد الفوق راه غيضر الحرب. حنا راه كنا حلقة من البحر حتى اللي كيديروا بالكيلو. هو التسميع هذا حنا علاش قلنا هادشي الساعة الطيب باش ما يدخل حتى شي واحد من هاد من الجمعيات كلهم اللي داخلين السواق اللي منضوين تحت لواء الفيدرالية ديالنا، وحنا راه معاه قلبنا وقلبنا.